عسلامة ومرحبا بك في قناة كابتن أمين. رجعنا لكم في أول حلقة من 2021. كنا في 2020 عملنا برشا فيديوهات باهية، قاعدين نتحسنوا بشوية بشوية. إن شاء الله في 2021 باش تلقاو برشا حاجات مزيانة، باش نتطوروا، باش نرجعوا نحكيو على الفانتازي وعلى بطولتنا، بطولة تونس الأقوى والبوندسليغا الأقوى في العالم، بطولة تونس، وكيف كيف نحكيو على البطولة المغربية، وباش نلعبوا زاد ماتشات فيفا بالاكس بوكس. استناو فيديوهاتنا، عملوا ابوني عشان حط كومنتر وعمل لايك. اليوم مانيش باش نعطيو توقعات الجولة الخامسة، لكن باش نحكيو على المباريات، والاغلب باش نحكيو على كلاسيكو اللي وفاه بانتصار الترجي على النجم الساحلي 2 بلاش، ونعطيكم توقعات الجولة السادسة، الماتشات اللي تلعبوا. تابعونا، عملوا ابوني عشان حط كومنتر وعمل لايك. نبداو كلاسيكو اللي ما كانش كلاسيكو. الكلاسيكو كان في شكل هذا. الكلاسيكو اليوم ما فماش كورة بين الترجي والإطوال. ممكن الترجي استغلت ضعف النجم الساحلي، دونك هذه نعطيوها للإطوال. ما قدمتش اليوم أداء جملة، ما عملت شيء الإطوال. نتصور اني مش من الملاعبية، صحيح فما بعض جوارات من الإطوال ما قدمتش أداء ممتاز، لكن الخطأ هذا كان من المدرب اللي هو البرازيلي فييرا. الإطوال دخلت تلعب 4-2-3-1، نفس التشكيلة كونتر الاتحاد المنستيري، لكن فما فرق بين تشكيلة الاتحاد المنستيري وبين توا. نفس الأسامي كورت كونتر الاتحاد، لعب ياسين شيخاوي، نف دمي، ورضوان زردوم. داروين هو صانع العاب، حمزة الأحمر يلعب كي جوكر، مرة بيفو كلاسيك، معناها جوكر في التيران. لكن مباراة اليوم دخلت الإطوال بنفس التشكيلة، لكن ياسين شيخاوي صانع العاب على اليمين، حمزة الأحمر، وعلى اليسار داروين غونزاليس. فييرا حب يستغل النقطة السلبية في الترجي اللي هي الأظهرة، يعرفوا اللي حمدي نجاز يطلع برشا، وإلياس شتي كيف يقدم برشا ويخلي ظهره عريان. معناها في الفيزيوناج نتصور انه فييرا قال لهم انه يلعبوا برشا على الكلوارات، وحب يستغل قوة وجدي كشريدة ومرتضى بن وناس، لكن فييرا لقى عكس هذا. لقى معين الشعباني حضر له سوربريز، معين اللي عمل كل شيء باش وقف الإطوال والحب مرتاح. الترجي اليوم ربح 2 بلاش بأخف الأضرار، قاعدة تتبع لدقيقة 70. الأول شانجمون عملوا فييرا تتبع فيها حسب الريتم نتاعو. الترجي سكر في الديفونس، خاصة من جهة حمدي نجاز وإلياس الشتي. حمدي نجاز معين ما طلعوش برشا، تعرفوا اللي حمدي هجومي برشا ويخلي ديما الديفونس فارغ. ماتش اليوم لقيناه يلعب بالتالي برشا ومسكر على الظهير نتاعو، وكيف كيف إلياس الشتي اللي سكر على حمزة الأحمر، وممكن تدخلات عنيفة شوية خوفت الملاعبية زادة، وكيف كيف تمركز إلياس وحمدي نجاز غير أوراق فييرا، بالرغم اللي فييرا ما غير شيء. برغم اللي 45 دقيقة لطوال ما عملت حتى فرصة. الفرصة الوحيدة ما كانتش فرصة، ممكن كان استغلها كانت حاجة أخرى تصير في الماتش، اللي هي كرة مرتضى بن والناس في أول دقائق. لكن في أول الشوط الثاني فييرا ما بدل شيء. فييرا دخل بنفس التشكيله اللي خلى معين شعباني قاعد يجري في الماتش على قد امكانياته، قاعد يجري في الماتش بشويه بشويه، وقاعد يلعب على الريتم تاع الإطوال اللي ما مستوش جمله القدام، ما حركت له شيء القدام. انا ما قلقتوش. الإطوال تاخذ كره في الوسط يجيها برمضان ولا كوليبالي ولا غيلان الشعلالي اللي خذاه وسط كامل في الكلاسيكو هذا، خذاه وسط الترجي، خلى الملاعبيه الكل تلعب مرتاحه. وفي زردوم اللي بدران حطه في جيبه، خلى معين الشعباني يلعب مرتاح. لدقيقة 70 اللي عمل شانجمون فييرا، خرج حمزة الأحمر ودخل كوليبالي ويلعب بزوز مهاجمين، ردها 4-4-2. بنفس الحكايه ما تبدل شيء، خاطر كوليبالي حطوا على الكولوار وحط زرتوم اتاكون، زاد ما بدل شيء. بعد دقايق دخل فخر الدين العوجي ودخل الحاج محمود. الحاج محمود ممكن في وقته ممكن خذا بلاصه عياد اللي مازال كيرجع من فيروس كورونا، وعياد مازال ناقصه برشا كوره. عياد كوره طورت برشا، معناها كي تاخذ باس لازمك تدور وتشوف صحابك، مش صدام يعطيك باس ترجع بها لصالح العربي. هذاك اللي خلى الإطوال تعب برشا في الوسط وما لقاش امكانيات بوخانشوش. وكيف كيف ضيع الصانع العاب نتاعو اللي هو حمزة الأحمر وداروين اللي تحطوا على اليمين وعلى اليسار، ومعين الشعباني سكر عليهم وما خلاش حتى حد يتعدى، وما طلعش حمدي نجاز والياس شتي الهجوم، وخلى المهاجمين يلعبوا مرتاحين. واللي زاد سهل له معين اللي ماركا بونتو بعد مراوغه جميله من الهوني جبد بالناس الكل، حمدي نجاز اللي مررها لعلي المرزوقي وسجل بها هدف اول مع الترجي، خلى الترجي تلعب مرتاحه وتكمل الشوط الاول متقدم.
وتدخل الشوط الثاني تستنى فما تغييرات من مدرب فييرا، لكن لقات نفس الريتم اللي خلى معين شعباني يجري الماتش على حسب امكانياته باخف الاضرار. هذا اللي خلاه يكمل ماتش مرتاح. الترجي ربحت مرتاحه، وهدف ثاني جاء عن طريق ضربه جزاء سجلها غيلان الشعلالي. الترجي استحق انتصار اليوم، ما سرقش انتصاره من النجم الساحلي. كما قلت لكم اخطاء من المدرب فييرا خلت الترجي تلعب مرتاحه وتفوز 2-0 امام ليتوال. نزيدو نحكيو على التغيير، قلنا فخر الدين العوجي والحاج محمود. الحاج محمود زاد عاون برشا ليتوال قدام، ولا تلعب ب 4-3-3. دخل العوجي اتاكون وزردو ملا على اليسار كوليبالي، وين شفنا اول فرص للنجم الساحلي وكانت نجم تعدل بها. شفتوا دروين معناها حاب يعطيها الكولي، كان عطيها لفخر الدين العوجي، كانت تتعدل لتوال وكان يوفى ماتش طاوله. هو ماتش اليوم يستحق انه يوفى بالتعادل، لكن ترجي بخبث معين شعباني اخطف الانتصار من النجم الساحلي وتصدر البطوله. تصور لتوال لازم تصلح برشا حاجات. صحيح ربحت في برشا مباريات، لكن اول ماتش صعيب لفييرا ونهزم فيه، وظهر انه امكانياته التكتيكيه تعبه شويه. نعرفوا اللي اي مدرب يلقى روحه صفر التكتيك في 45 دقيقه لعب، دوزيام ميطون تسيي باش يبدل، باش يعمل شونجمونات، باش يدخل اتاكون اخر، باش يبدل تكتيك كامل ويبدل الخطط نتاعو. صحيح نتصور فيزيوناج خلاتك تشوف اللي الترجي سلبيه في النظره نتاعها خاصه في الديفونس. لا الترجي ما ركزت لك مليح في الديفونس تاعها وسكرت عليك كل شيء. نورمالمون في الدوزيام ميطون تبدل كل شيء، هذا اللي ما عملوش فييرا وخلى معين يلعب مرتاح لدقيقه 70 وممكن زاد حتى بعد دقيقه 70. ودخول العوجي والحاج محمود خلات تطول تقدم شويه وتقلق الترجي، لكن في 92 ضربه جزاء عليه حمد الهوني وسجلها غيلان الشعلاني والترجي فوز 2-0 للعالم. اول فرصه للنجم كانت في دقيقه 73. لتوال لازم تصلح روحها برشا، كيف ترجي مازال ناقصها برشا حاجات. المباراه هذه كانت اخف الاضرار للترجي، لكن زوز جمعيات ما همش معناها قويين. قلت لكم كلاسيكو اليوم وفاء بهذا. كلاسيكو ما كانش فما كلاسيكو، ما كانش فما فرجه. والحاجه الباهيه اللي نبعدوا عليها هذه الحاجه الباهيه اللي فات في الكلاسيكو انه الحكم مشى مريقل. معناها مستنسين في كل كلاسيكو بين نتوال والترجي نلقاو برشا اخطاء تحكيميه، لكن وليد الجريدي اللي جامعه تعطي فيه فرص كبيره مباراه ديربي كلاسيكو يقدم في اداء ممتاز. ان شاء الله ديما نراو الحكام هكا وان شاء الله نتحسنوا. توا نرجعوا لكم للتوقعات وتوقعات الجوله السادسه اللي باش يلعبوا فيها 4 مباريات نحكيو عليهم، تابعونا. الجولة السادسة اللي تلعب ناقصة ليتوال ومستير والترجي والسي اس اس وستاد تونيزيان بحكم انها تلعب امام الاتحاد المونستيري. حظ موفق للفرق في المشاركات الافريقية. الترجي والسي اس اس تشامبيونز ليج، الترجي تعادل مع بنغازي 0-0 في مصر، والسي اس اس انهزم امام مولودي الجزائر 2-0 في ملعب 5 جويلية بالجي. ان شاء الله السي اس اس يريكيبيري روحه وعلاش لا يترشح. والترجي نتصور مفتوح للتأهل لدور المجموعات دوري ابطال افريقيا. فتوال تجيب مقاولون العرب في كاس الكاف في ملعب مصطفى بن جنات، ومستير تمشي لمصر تلعب امام اهلي طرابلس اللي دربها جلال القادري بعد فوز 2-0 في الذهاب. صار في طريق مفتوح الاتحاد وكيف كيف لتوال. ان شاء الله ما نلقاهم في فرد مجموعه اذا تاهلوا الزوز، ان شاء الله نلقاو كل واحده في مجموعه. وعلاش لا يكون نهائي بين الاتحاد المونستيري والنجم الساحلي في ملعب مصطفى بن جنات والفايز صح عليه. وفي الشامبيونز ليج ان شاء الله سي اس اس يريكيبيري روحه امام مولودي الجزائر، وما نحبوش يجي للكافي ولا 3 جمعيات، نحبوا نراو سي اس اس في الشامبيونز ليج هي والترجي ويقارعوا الانديه الافريقيه الكبار. نعطيكم توقعات الجولة السادسة. في المباراة الأولى تطاوين يستضيف النادي بنزرتي، مباراة صعيبة. تطاوين يبحث على أول انتصاره والنادي بنزرتي يحب الكونتور باقي يعطي. نتصور المباراة هذه باش تكون تعادل بين اتحاد تطاوين والنادي بنزرتي. في المباراة الثانية باجة وسليمان، مباراة صعيبة. سليمان في ستادو قاعد يربح، باجة مش قاعد يضيع في النقاط. نتصور المباراة هذه بين انتصار لباجة أو تعادل بين زوز فرق. في المهدية مباراة صعيبة برشا بين رجيش وبين قردين. نتصور مباراة هذه مانيش باش نقول لكم لا لص لا اكس لا دو، نتصورها جول بين رجيش وبين قردين. زوز فرق قدموا اداء ممتاز واقرب للليكس، اما حاولوا تلعبوها اهداف. المباراة الاخرى النادي الافريقي ونجم المتلوي. نتصور النادي الافريقي باش يفوز خاطر نجم المتلوي تعرفوا يراني فيها قيس اليعقوبي وقلب قيسي يدق للنادي الافريقي. نتصور باش يطيح ريتم شويه. صحيح نجم المتلوي فريق كبير، اما باش يحاول يعطي 3 نقاط، مش باش يحاول معناه، اما ماكش باش ترى كيما متلوي كورت كونتر سليمان وكونتر ليتوال. معناه الافريقي باش تجيب الانتصار هذا مش بالثاني نقاط اخرين خاطر الاسعد دريدي الهيئه تحب تخرجه وهو يحب يدافع على شعار النادي الافريقي. نتصور انتصار للنادي الافريقي. هذه ريكاب على الجوله السادسه.
هذا موافق للفرق المشاركة في دوري أبطال أفريقيا وكأس الكاف. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو جديد في أول فيديوهات موسم 2021. إن شاء الله بشوي نتطوروا. عمرو أبني عشان حط كومنتار وعمل لايك وقول لنا رايك. أنا ما قلناش توقعات، أنا حكينا، قلت كابتن أمين أنا حكي لكم شوية على التكتيك وعلى ماتش الكلاسيكو اللي ما كانش برشا في المستوى، لكن بمخ معين الشعباني خلى ضعف المدرب فيرا وخلى الترجي يفوز في الكلاسيكو. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو. ابوني عشان حط كومنتار وعمل لايك. هذه اقوى البطولات، الدوري التونسي الممتاز الاقوى في العالم في الديكور جديد مع دييغو ارماندو مارادونا.